عائلتنا، الجدود، الوالدين، العواتق، العزاب، الواسات، العرايس، السمان، الرقاق، الطوال، القصار، الشابين والمزعوقين. المهم الجزائريين والجزائريات جوزوا وتفضلوا تربحوا معنا دراهم كبار مع منشط صغيور مهدي. عشيتكم مبروكة، مرحبا بكم، مرحبا بال public، مرحبا بالعائلات، ومرحبا بالقفة الثقيلة اللي فيها 100 مليون. اليوم نستقبلوا للمرة الثانية عائلة عمروش، وللمرة الأولى معندي مشد رحالي. واش راكي عيشة؟ لاباس الحمد لله. واش راكي من المرة اللي فاتت؟ ça va. راجعتي شوية؟ ايه، خصوصا الجغرافيا والبلدان الحارة والحارة جدا. اليوم الباردة ماشي أشك. ما كاش مشكل. عيشة عاودي ذكرينا شكون أحلام؟ أحلام، شيماء، أمينة، هند، بنات خالاتي. بنات خالاتك. وانت جيتينا من العاصمة، بصح أصلك من أصل من الجلفة. من جلفة، من جلفة. وربحتوا المرة اللي فاتت 3,210,000 غير بالسيف. زيرية تاع أحلام إلا تفكرت هما اللي سلكوكم، صح ولا لا؟ لا. لكن اليوم جات عائلة معولة مع هواري مع انت موشنت. مرحبا بك هواري، واش راكم؟ لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. منين مع انت موشنت؟ من العامرية، دائرة العامرية. دائرة العامرية. قدم لنا l'équipe، شكون علي؟ علي هذا ولد خويا. الله يبارك، مرحبا بك علي. نادر ولد اختي. واش راك نادر؟ ça va؟ الحمد لله. راك واجد؟ هنا بنتي. ما تضحك لهمش. الله يبارك، مرحبا بك هنا. هنا بنتي وامينه اختي. واش راكي يا امينه؟ حطوك في الطرفه. راكم واجدين؟ لا واجدين. Bien bien. لا bien bien. هيا bien bien. هواري عيش المرحلة الاولى. هلا بك عيشة، واش راك الهواري؟ انت تخدم في البلدية، عندك 3 اطفال، voilà، وعندك هواية هواري؟ رياضة، كره القدم. انا رئيس النادي الرياضي عمال بيت العامريه. عمال بيت العامريه، النادي الرياضي اللي تحت عمال بيت العامريه. شحال فيه من خارط تقريبا؟ واحد 20. 20. 20 عمال من عمال. مليح مليح. تتلاقاو وديروا des tournois. جيتو لالجي هنا نلعبوا مع جماعة. جيتو غير جينا كاليتوس هنايا. يا bien، يا bien، مليحة. بارك الله فيك. انت عندك جمعية ولا تتلقاي غير بال؟ لا لا، انا étudiante master deux scolaire، وموهبه تاعي décoration. على بالي décoration قالت تزين، ما على باش تزيني، باش ديري la décoration. نحب النفيخات، البالونات، في l'anniversaire، مناسبات، ماشي في المناسبات. في المناسبات تي تزيني الديكور هذاك. بصح يستقام غالي هذاك الديكور، نقول لك صح. ماشي من عندي، من عندهم. من عندهم. بلا حيتون بخلو واش روحكم. بالك وتهضروا. المديرة اليوم راهي لهنا، هي زعفانه ما على باليش، شافت روحها بزاف في المراية. découvr ات بلي واش دير روحك عيشه هواري. واش يشربوا الناس في السهرة؟ اتاي. اتاي اتاي. طب اجابه، تفضلي. احلام، واش يشربوا الناس؟ مشروبات غازية. مشروبات غازية. ينفخ مشروبات غازية، قالوها 100 جزائري وجزائريه. لا، ما حبوش يشربوا المشروبات. عم بالك دائما كي تزيريات. شيماء. عصير. العصير. واش يشربوا الناس في السهرة؟ العصير. اكو مليح. قهوة. قهوة. يعني ما يطير النعاس، القهوة تطير النعاس. دوك نشوفوا القهوة. ذكرها 100 جزائري. يا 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 شاوروا عائلة رحالي. هند، واش يشربوا الناس في السهرة؟ وشو؟ ما عنديش إجابة. لا لا، لازم قولي حاجة، قولي حاجة، بالك تهضر، قولي حاجة، قولي حاجة. قهوة. أي ما مدام أمينة، واش يشربوا الناس في السهرة؟ الماء. الماء. ماء. شربات. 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 هواري. هيا انت تسلك. انت واش تقول؟ انت واش تقول؟ انا نقول الماء. الماء. الماء سيدي ربي، الماء الماء الماء. يا خويا خليه. احسن مشروب هو الماء، يكذب عليك مهما كان. العصير، tisane. الدواء، الحليب، وزيت زيتون. ويشربوا الناس في السهرة، في السهرة كاين يشرب الدواء، كل واحد tisane، كاين يشربوا ال tisane. 52 لعائلة رحالي. احلام يلزم لك tisane en urgence. احلام علي نجوزوا للمرحلة الثانية. واش راكي احلام؟ الحمد لله. علي alors نتايا ممرض. ممرض في قطاع صحي. voilà. واش من service؟ واش من service؟ réanimation. في انعاش. ايه الله يبارك. عندك خدمة. نقول لهم تحية. عندك خدمة، عندك خدمة لازم concentration. Service lourd بزاف. ايه واعر. الحمد لله. واعر واعر واعر. وتلعب foot؟ نلعب foot مع ال club تاع لا في الشون. في الشون كنت مسيني و problème تاع genou. واش صرالك؟ لا genou. ايا. واش كنت مسيني مع شكون؟ العمرية وحمام بوحجر. OK OK. واش كنت تلعب؟ 10. 10. صارت لك شغل حسني. يعطيك الصحة. يا أخي تعرف تغني. شوية la voix غليظة. أيا أنا من بعد تغني لنا. أحلام طالبة. Voilà عاودي ذكري لنا. طالبة في طالبة في جامعة بوزريعة تخصص ألمانية. Voilà. Voilà. عاودي لي السؤال بالألمانية، واش يشربوا الناس في الصحراء؟ Was trinken؟ Was trinken? Was trinken? Was trinken? Was trinken im يا وختي Was trinken. دوكا حاجة واحدة أخرى. أذكر جهاز كهرومنزلي عنده أهمية كبيرة عند الجزائريين. فريجيدير، ثلاجة. زيد بالألمانية. تفضل. نادر، اذكر جهاز كهرومنزلي عنده أهمية كبيرة عند الجزائريين. تلفاز. تلفاز كهرومنزلي، التلفاز هاكم ملاح. هنا جهاز كهرومنزلي. Cuisinière. Cuisinière، cuisinière، ثلاجة، الفريغو، 1000 أور مقبول. 69. أمينة، جهاز كهرومنزلي عنده أهمية كبيرة عند الجزائريين. خلاط الكهربائي. خلاط الكهربائي. خلاط، الخلاط الكهربائي. ذكروه 100 جزائري وجزائرية. الخلاط هواري. شوف، اذكر جهاز كهرومنزلي عنده أهمية كبيرة عند الجزائريين. الفريغو، الفرن، تلفزيون، الخلاط. Climatiseur. ها؟ ال climatiseur. ال climatiseur، يا إما ال climatiseur. زيد إذا واحد وراكم ماكمش بعد. هيا عليه. كهرومنزلي في الدار. Micro-ondes. Micro-ondes. قالوا ال micro-ondes est-ce que داخل مع الفرن؟ لا لا، داخل جبربي مع الفرن. نادر. Machine à laver، غسالة. Machine à laver، bien sûr، machine à laver، الغسالة. Séchoir. Séchoir غير ليكم. شاوروا عائلة عمروش. مدام أمينة. راديو. راديو. راديو، دوك نشوفوا الراديو. ذكروا 100 جزائري. لا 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 لا، كهرومنزلي. اذكر جهاز. هنا انت ما عندكش اجابه. عندي. عندك. اذكر جهاز كهرومنزلي عنده اهمية كبيرة عند الجزائريين. مكنسة كهربائية. مكنسة كهربائية. مكنسة كهربائية. فهمنا كامل. تفهمتوا؟ اسمحوا لي. اسمحوا لي ديروجيتكم. لا normal. مكنسة كهربائية، قالوها ولا ما قالوهاش 100 جزائري وجزائرية؟ لا. واش قالوا؟ المضخة الماء، ايه البومبات، ايه صح، ايه راح الماء لباك البومبا. هذه والله ما جاتني في البال، نكذبش عليك. 146 لعائلة رحالي. لكن الآن شيماء تقدري تسلكيهم ونادر تقدر تغرقهم. المرحلة الثالثة والإجابات مضروبين في زوج. السلامة. واش راك نادر؟ Alors نادر طالب في الجامعة. في؟ الجامعة. في الجامعة فاش؟ Branche hydraulique. اي normalement انت تلقى البومبا. يا راحت لي. راحت لك. حتى انت مضروب على ال foot. شوية خطرات. تلعب هكذا في الحومه، ماشي في club، ماشي في ما عندك حتى problème في ال genou. لا كانش. الحمد لله. تعرف تغني نتايا؟ لا. كاش لا. قالوا لك تغني تطلق حلوقك. حومه كاع تسمع فيك. شوية بيني بين روحي. من ذاك شفت، هاك شفت فيها. هي كذلك بالالمانيه. يرحم بابك ترجمي لي دوكا جاني عند اذكر جهاز كهرومنزلي عنده اهمية كبيرة عند الجزائريين. نترجمها كاملة؟ ايه ماذا بك. اذكر جهاز منزلي. نعطيك 100 نقطة، يلا هجري. والله غير تعطيني 100 نقطة. اجري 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 اجري. Heißen Sie ein einschließenden der Trinkstmann. Bon OK هاكي نقصهم لك ما فهمنا والو. عندك نقص 100 parce que ما نطقتيش مليح. وجدي روحك تي تحبي تصنعي الحلويات كذلك. ها مين داك؟ مين داك؟ في العيد انت ديري الحلوة خلاص. تحب تاكل الحلوة؟ باين عليك. عينيك الحلو. وجدوا روحكم. الاجابات مضروبين في زوج. واش تقدر تدي من غرفة الفندق؟ كاطو، سنيكر، هكا حاجة خفيفة، كاطو. واش تقدر تدي من بالمانيا؟ قوليها بالك كنت تهضروا، بالك كنت تهضروا. هنا واش تقدري تدي من غرفة l'hôtel الفندق؟ Les draps. سراقة. يايما بعد. أمينة واش تقدري تدي من غرفة الفندق؟ بالك كنت تهضروا. الصابون. الصابون top إجابة. خلاتهم في الصابون. هند واش تقدر؟ منشفة. جاتك سهلة هذه. المنشفة قالوها 100 جزائري وجزائرية. المنشفة. عيشة. La clé. مفتاح. المفتاح تديه؟ نفتح به ونرجعو. علاش مساكن وخدتهم بالك وهذه صوروها بالك ودخلوها في الفندق. يا بن عمي عيشة. أحلام واش تقدري تدي من غرفة الفندق l'hôtel؟ L'hôtel ادي حاجة يلا يجري. الفراش. الفراش. يا خ عليا هادو وخدة كبيرة. حالي تشاوروا. شيماء. المخدة. المخدة عجبها. ما لقيتش ندي. خرجي بالمخدة. يا حي على المخدة دوك لا بعد المخدة. مدام أمينة واش تقدري تدي من غرفة الفندق؟ المشط. ها؟ مشط. المشطة. شامبوان. شامبوان. هات فهمت الشامبوان. دوك نشوفوا شامبوان. 100 الصابون، المنشفة، الشامبوان. يا اخي حطوا هذوك القريعات، شامبوان، صابون، العطر، المدفأة والقلم. ما داروش هذيك المشطة، صح يديروا هذيك المشطة، ما داروش. 292 لعائلة رحالي. المخدة ما جابت لك والو. أمينة l'espoir قعد معاك وتقدروا تربحوا. الإجابات مضروبين في 3. أمينة وهنا المرحلة الأخيرة. هلا بك أمينة. هنا واش راكي؟ لاباس الحمد لله. Alors هنا عندك زوج دراري واسمهم؟ محمد إياد ووسيم. شحال في عمرهم؟ إياد 4 سنين ونص، وسيم قريب 3 سنين. الله يبارك، ربي يشدهم لك. امين. صحيت. ديري الحلوة بزاف؟ بيعي ولا ديريها هكذا؟ لا نطيب في الدار. غير الدار. طيب نخدم les pâtes feuilletées ولا les cornets هذوك ونبيعهم. تبيعيهم؟ شحال cornet؟ 2000. 2000. يجوا feuilletés bien ولا يقعدوا على القلب؟ لا نخدمهم غاية. يجوا يتفتتوا. تحبي les cornets وهادو؟ بنينه والله bien. Alors أمينة أنت طالبة ماستر 2 ماستر GRH. GRH حبت تولي يعني مسؤولة كبيرة. إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله. شفاي علينا برك. إن شاء الله. كي نحطوا لك ال CV. عندك هواية أمينة؟ Dessin. Dessin. Oui dessiner من داك. ما عرفتش واش dessiner، بصح dessiner الناس اللي تحبي ولا الناس اللي تكرهي؟ اللي نحب. اللي تحبي، parce que كاين اللي dessiner الناس اللي ما هذاك يولي حاجة واحدة اخرى. واش دور روحكم؟ اجابات مضروبين في ثلاثة. واش دير ولا واش ديري باش تحبطي ولا تهبطي الحمى تاع طفلك؟ واش تقولي؟ باراسيتامول. باراسيتامول. دوك نشوفوا الباراسيتامول. الطوب اجابه داخله في الدواء، داخله في الدواء. والله العظيم. مدام امينه، واش ديري باش تحبطي الحمى تاع طفلك تاع وليدك؟ دير الماء، الماء والكتانه. الماء؟ هاكا الماء والكتانه. مديره شوفي الماء كمادات، كمادات. ايه قولي لها باش parce que هي هكذا باك تربحك. كمادة. مديره يقول كمادات، الكمادات مقبولة مكتوبين لي complète. هواري حبط الحمى، جري جري. glaçon. glaçon. هواري ما يحاولش يفهم، glaçon يدير لي glaçon. قالوها 200 جزائري؟ لا لا ما قالوهاش. عليه moyen physique، les poches de glace. poches de glace، les poches، les poches قالوها. لا glace لو كان مقبولة. تشاوروا عائلة عمروش. نادر. بطاطا. البطاطا. البطاطا هذاك يوجعني راسي، ماشي لا تاع الحمى، ما شكيتش ما على باليش. بعد دوك نشوف. لا لا بطاطا كي عندك شقيقه دير بطاطا وتعصب هكذا دير. هند، واش ديري باش تحبطي الحمى تاع طفلك؟ مزهر. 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 مزهر، فهمتوا؟ تديري المزهر في الراس وتزيدي في الجزيريات. تفهمتوا؟ تفهمتوا؟ المزهر يجيبكم الزهر ولا ما يجيب لكمش المزهر؟ المزهر. حمام بارد، ماشي glaçon، حمام بارد والخل، والخل. 186 لعائلة عمروش و292 لعائلة رحالي. ما عندكمش الزهر. شروهم كاع ما زهر. 3,210,000 لعائلة عمروش. عيش يعطيك الصحة. أحلام، شيماء، أمينة، إن bye bye. قولي لنا bye bye بالألمانية أحلام. Tschüss ولا tschüss؟ لا tschüss. لا tschüss. نتلاقاو في la finale. مبروك لعائلة رحالي 2,920,000. هذا ما كان عندكم الزهر. لكن est-ce que الزهر راح يتبعكم باش تربحوا 100 مليون؟ انتم واش طارتكم؟ جيبوا top اجابه واحدة تجيبوا 10 ملايين، top اجابه 3 30 مليون، 44 و5 100 مليون، بشرط تجيبوا 200 نقطة. شكون راح يتفضل؟ تفهمتوا l'équipe؟ هيا سي هواري عليه، هاي سي هواري تا خاطيك الموسيقى يروح يطر الشوك، خلي هذا صغير. واش تحب موسيقى عليه؟ وراح طروشوه مليح هذا. عندك 20 ثانية، 5 أسئلة، إلا حصلت في واحدة قول لي نجوز، ما تغيش بالربح إن شاء الله يا ربي يا ربي. top، واش هي الأماكن اللي تقدر تشوف فيها ألماس؟ Bijouterie. واش تحوس تلبس الجزائرية كي يكون عندها عرس؟ La robe de soirée. واش تلبس الأم لطفلها في فصل الشتاء؟ Grenouillère. واش تقدر تعلق في الحيط تاع الصالون؟ كادر. سمي dessert بنكهة الفانيليا. سمي dessert بنكهة الفانيليا. هاي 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 dessert. Dessert معليش. معليش، هاي نبداو بال dessert. سمي dessert بنكهة الفانيليا، ساهل يعني. واش تقول لي؟ هكذا. Dessert yaourt. Yaourt. ال yaourt ما لحقناش. واش تقدر تعلق في الحيط تاع الصالون؟ Cadre. Cadre. 100 جزائري وجزائرية علقوا كادر ولا ما علقوش؟ Top إجابة. واش تلبس الأم لطفلها في فصل الشتاء؟ Grenouillère. Grenouillère. 4%. عندك الحق، لكن 4 جزائري تسمى 3 وانت. واش تحوس تلبس الجزائرية كي يكون عندها عرس؟ لا ما. فستان السهرة، robe de soirée، 5%. وش هي الأماكن اللي تقدر تشوف فيها الماس؟ bijouterie. la bijouterie، بائع المجوهرات. قالوها 100 جزائري وجزائرية. top إجابة. تفضل 20 مليون. إلى لحقتوا ال 200 نقطة زائد واش ربحتوا؟ بعتوا لي علي. هيا علي، عجبك الحال؟ علامة. ça va علي؟ bien؟ ça va. عندك 25 ثانية. oui. اسمع هذه الإشارة، رد بالك، إذا سمعت هذه الإشارة أعطيني إجابة واحدة أخرى ولا قل لي نجوز باش ما نضيعوش الوقت. عندي هاك واجد؟ بربح. الله يسلمك. top. واش هي الأماكن اللي تقدر تشوف فيها ألماس؟ قاتم. واش تحوس تلبس الجزائرية كي يكون عندها عرس؟ شدة. واش تلبس الأم لطفلها في فصل الشتاء؟ survêtement. واش تقدر تعلق في الحيط تاع الصالون؟ كادر. ساعة. سمي dessert بنكهة الفانيليا. سمي dessert بنكهة la crème. دارت عليك هذيك الساعة. راه في يدي. والله العظيم. درت ساعة باش تعلقها. malheureusement. علقتها plus vite. معليش. سمي dessert بنكهة الفانيليا، ما لحقتولهاش ni انت ni ولا الحق المديرة، ما لحقش. لا ما لحقش. واش كنت راح تقول لي؟ la crème. la crème. وال top إجابة مديرة واش يقولوا؟ ال flan هي ال top إجابة. flan، ال flan صح بنين. ما ناكلهاش على بها. ما تاكلوش، ما تحبش ال flan. ما نبغيش. تحب تاع الشيكولا. ما نبغيش كاع. ما تحبوش كاع. هكذا يترعد. كاين ميلفاي، كاين الكاطو، كاين la crème، كاين الياغورت، كاين 100 حاجة يا خويا. ماشي واش تحب انت، واش يحبوا 100 جزائري وجزائريه. صحتهم. واش تقدر تعلق في الحيط تاع الدار تاع الصالون؟ ساعة تاع ساعة. ساعة بساعة. هاي ساعة فيها ساعة. واش تلبس الأم لطفلها في فصل الشتاء؟ واش قلت؟ survêtement. survêtement. لا. حاجة بسيطة راك لابسو ال bonnet. ال bonnet حاجة تاع الشتاء. survêtement تقدر تلبس تاع الشتاء تاع الصيف. واش تحوس تلبس الجزائرية كي يكون عندها عرس؟ قفطان. انت ما قلتش قفطان، غير قلت قفطان. قلت شدة هكذا. التركيز ماهش كاين. الشدة 3% و top إجابة. عباك واش تلبس؟ دي قفطان لي والو، تلبس الذهب. وتزيد تسلف باش تبان هي اللي زعما ومن بعد تصير السرقة راك تعرف. واش هي الأماكن اللي تقدر تشوف فيها ألماس؟ قاعدة غير في الذهب. خاتم قلت أنا. في الخاتم. أماكن. طب إجابة باينة هي بائع المجوهرات. الخاتم ما يجيب لك والو. أنت خاطب ناوي؟ راك ناوي على بيها. عائلة رحالي تفضلوا. 2,920,000. تقدروا تولوا، تقدروا تروحوا. واش تقولوا؟ تولوا. كاش ما تجيبوا شوية الماس، مجوهرات، شوية ذهب. اما حنا نقول لكم هما يولوا حتى حنا نولوا معاهم. الله يفرقنا بلادهم حصل يا بلاد.